أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد محمود من قناة وصفة سهلة مع. عمرك سألت نفسك وأنا ليه بحتاج الملح؟ طب هو الملح مفيد لصحتي ولا لأ؟ طب هل لو شلت الملح من نظامي الغذائي هل هبقى كده في صحة كويسة؟ طب أنا لو زودت ملح هل ده هيأثر عليا؟ طب الملح لو زاد في جسمي إيه التأثير الكيميائي اللي بيحصل؟ النهاردة هنتكلم في كل ده في وصفة سهلة مع أحمد. تابعوني بعد الانترو. على مدار قرون عديدة كان الملح كان بدل الفلوس أو بدل النقود اللي كان بياخدها العمال أو المحاربين. بدايتها كانت في روما، وكان المحاربين بياخدوا الملح مقابل خدماتهم في الجيش، وكان اسمه السيلاريوم، وده كان المشتق الرئيسي من كلمة سالاري اللي جاية في الكلمة الإنجليزية اللي معناها. جت بعد كده الملح بدأ الناس يتاجروا بيه، وبدأ يكون مادة مقايضة ما بين الشعوب وبعضها. حتى لحد دلوقتي قبائل مثل قبائل الطوارق لحد الآن بتقيد بالملح التجارة بتاعتها. الملح ما نقدرش نشيله من اكلنا وما نقدرش نستغنى عنه، لكن في نفس الوقت هو مظلوم معانا في حاجات كتير قوي. مبدئيا كده انت لو عندك مريض ضغط، احب اعرفك ان الملح هيقلل الضغط عندك بنسبه 1 ل 2% فقط. الملح مشكلته انه سلاح ذو حدين. ازاي؟ الملح لو زاد في الاكل بيؤدي مع البول ان نسبه الكالسيوم في الجسم بتروح. نسبه الكالسيوم لما الملح بيعلى في الجسم بتروح، لكن لو نسبه الملح قلت شويه في الجسم، الكليتين بيفرزوا مواد كيميائيه بتساعد في تحسين مستوى الميه والملح جوه الجسم. لكن المشكله برضو احنا ما نقدرش نستغنى عن الملح خالص، وما نقدرش نشيله من نظامنا الغذائي، لان افاجئك ان عقلك عشان يقدر يفكر ويدي اوامر بالحركه والتفكير والذاكره والمشاعر لازم بيحتاج للملح، لان هو الماده الرئيسيه اللي بتساعد في انتقال الاشارات العصبيه من المخ للاعصاب. ودي المشكله، احنا فعلا في حيره. هل نشيل الملح؟ هل نخلي الملح؟ ده اللي هنعرفه النهارده. الملح يا جماعه في الطبيعه العاديه هو الصوديوم. الصوديوم في الطبيعة بيكون مادة شديدة الانفجار إذا التمست بالمية، لكن الملح بيكون حاجة اسمها الصوديوم الشارد، أو بالمصطلح الكيميائي NaCl، وده هو المركب ملح الطعام. طبقا لمنظمة الصحة العالمية ال FDA، فلحد دلوقتي كل المعلومات الخاصة بالملح قليلة جدا، وحتى ما يقدروش حتى يحددوا إيه هي النسبة المخصصة أو النسبة العالمية الملح في جسم الإنسان، أو الملح اللي يقدر يستهلكها الإنسان. لكن آخر دراسة أثبتت إن ممكن 2300 مللي جرام من الملح كافية جدا للبني آدم كل يوم. نرجع لمرجوعنا تاني. الملح في منه موجود على الطبيعة، الملح البركاني، الملح الصخري، الملح البحري. لكن المشكلة إن اللي احنا بنستخدمه في بيوتنا عادية دلوقتي، أو الملح العادي أو ملح الطعام، هو مش ملح طبيعي، هو ملح صناعي. لأن الملح الطبيعي في العادة ما بيكونش بالنعومة اللي احنا بنشوفها دي. النعومة اللي انتوا بتشوفوها دي بسبب تكسير الملح، وان هو بيخش عليه مواد كيميائية تانية بنشيل منه أهم شيء محتاجه الجسم، والصوديوم اللي بيبقى موجود فيه. الملح اللي بيجي لك ده هو مجرد ملح عادي جدا خالي من اي فائده، هو مجرد تيست كيميائي مش اكتر. يعني الملح الطبيعي بيبقى ليه تيست مختلف تماما، حتى لما بتدوقه لوحده بنحس باختلافه على اللسان. الملح الطبيعي بيكون الملح البحري، وده اللي انا بوصي بيه بصراحه، وده اللي انا بشتغل بيه في المطبخ، اللي هو الملح اللي بيكون بلوراته خشنه شويه، بيكون فيه نسبه من الرمل البحري، حتى ما بيكونش ابيض ناصع، ابيض وفيه شوائب. ده اللي بيكون الملح الطبيعي، وده بيكون احسن حاجه اللي هو الملح البحري. طبعا من احسن الاماكن اللي بيستخدم منها الملح البحري هي فلسطين. ربنا ان شاء الله كده يكتبها لكم ان انتوا تدوقوا الملح بتاعها، اللي هو الملح الكوشر، او الملح المصنف عالميا باسم الكوشر سولت، وده الملح اللي موجود في فلسطين. في املاح تانية او انواع من الملح تانية اللي هي الملح البينك او الاسود، وده بينتج من الهيمالايا او من الصخور البركانيه اللي موجوده في ايطاليا، وبتبقى ليها تيست مختلف، وكل نوع من الاملاح دي بيبقى ليه تيست مختلف تماما. هتتفاجئ فعلا بطعم الملح اللي انت بتدوقه الطبيعي عن الصناعي. الملح طب نقدر نعمل بيه ايه؟ الملح خصائصه في الاكل ان هو يعني بيدينا احساس الطعم. يعني جرب حضرتك يعني تسوي حته لحمه او فراخ او سمك وحط عليها كل التوابل، جرب فيها كل التوابل اللي عندك، بس ما تحطش ملح، مش هتحس بالطعم. مجرد ما احنا الناس بنحط سنه الملح بتاعتنا هي دي اللي بتظهر الطعم. هو ده الملح، وهو ده خصائصه كلها. والحقيقه اللي احنا مش هنقدر نهرب منها يا جماعه، ان الملح هيفضل جزء رئيسي في غذائنا، مش هنقدر نستغنى عنه مهما سمعنا عنه من اشاعات، ومهما اكتشفنا من اضرار، ومهما عملنا كل حاجه. يفضل الملح جزء لا يتجزأ من ثقافتنا كثقافات شعوب، وكعاده غذائيه احنا بنستخدمها كل يوم. الاصل في الحكايه يا جماعه ان احنا نستخدم كل شيء باعتدال وبطريقه كويسه وبطريقه صح، وان احنا نفهم الاكل بتاعنا عشان نقدر نستفيد منه. كالعاده يا جماعه، زي ما اتفقت معاكم في اول فيديوهات لي على القناه، ان انا مش هنزل محتوى طبخ بس، انا هنزل كمان معلومات عن الصحه الغذائيه
وعن اكلنا وايه الاستفاده اللي احنا نقدر نستفيد بيها من الاكل بتاعنا عشان نوصل لاقصى استفاده، وان احنا دايما نتمتع بصحه جيده من خلال الاغذيه اللي احنا بنتغذاها. اشوفكم دايما على خير يا رب، واتمنى يكون الحلقه عجبتكم. مع السلامه.